يشرفنا بكلمته إن شاء الله الكريمة العزيزة حتى نستفيد منها جميع إخواننا الذين هدروا هنا، ونحن أيضا كذلك نستفيد من ذلك. نحن الشرف لنا نحن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الدكتور سعيد الأعظمي، أصحاب الفضيلة العميد كلية اللغة العربية، وإخواني وأحبائي من مدرسي جامعة دار العلوم ندوة العلماء في لكنو، إخواني وأبناء الطلاب، إنه لشرف عظيم لي. كنت منذ 47 سنة وأنا أريد أن ألتقي مثل هذا اللقاء، فتحقق ولله الحمد اليوم. فالسعادة هي سعادتي لأنها سنين طويلة وأنا أنتظر مثل هذا اليوم المبارك، فكان يتحقق هذا اليوم في هذا اليوم بمعية الشيخ الدكتور حبيبنا الشيخ سعيد الأعظمي. إنني هنا أجلس طالبا، أنا طالبا مثلكم، لأنني تعلمت ودرست منذ صغري، منذ بداية تعليمي وأنا أقرأ في كتب الشيخ أبي الحسن وأقرأ مجلة البعث، فنحن تربينا عليها وتربينا على هذه الكتب المباركة واستفدنا منها ولله الحمد، وهذا من فضل الله وهذا لا ننكره بل نحن نعتز به. فأنا الآن إذا جلست بينكم أنا طالب أجلس ما بين شيوخي، أنا طالب أجلس بين أساتذتي وأجلس مع إخواني وزملائي، فأنتم زملائي وأنتم إخواني. إن ندوة العلماء التي تأسست على تقوى من الله سبحانه وتعالى وتأسست على الرؤية واضحة وصادقة قامت بدور عظيم في الهند بل في سائر أنحاء العالم. ندوة العلماء كما قال المتحدثون هي تجمع ما بين القديم والجديد، هي ترجمة لهذا الدين وتفسير له ليكون حياة. فالذي نرى أن الندوة كانت في القارة الهندية، أن الندوة كانت أمر واجب أن توجد مثل الندوة. أنا أقول لكم كلام وأعرف أنكم الجميع يعرفونه، أن المسلمين في القارة الهندية قبل الإمام ولي الله الدهلوي كانوا في جهل، وكانوا عندهم بعد عن العلم الشرعي وعن الحديث النبوي وابتعادا كثيرا عن العقيدة الصحيحة، حتى جاء الإمام ولي الله الدهلوي وتولدت من حركته إصلاح عم الهند، تولدت من حركة إصلاح عم الهند، وهذا الإصلاح نتج منه وجود جماعات وحركات على هدي من الله سبحانه وتعالى. فكان منها مثلا المدرسة التي في ديوبند أو المدارس الأخرى أي تأسست في أنحاء الهند من شرقها وغربها.
ولكن كان في حاجة إلى جامعة أو إلى مدرسة بالأصح وإلى معهد يقوم بإعداد طلبة علم يكون لهم دور في تعبيد الناس لله سبحانه وتعالى. وهذا ما أقول لكم إن دوري ودوركم هو أن نعبد الناس لله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى الذي خلق الجن والإنس خلقهم لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، فأنزل الكتب وأرسل الأنبياء لهذا الغرض العظيم الذي هو دعوتنا. وتطبيق الشريعة يقوم هو دعوة الناس وتعليمهم وتكييف الشريعة، مثل ما تفضل الأخ المتحدث، تكييف الشريعة أن تعايش واقعهم الذي يعيشون فيه. الإسلام جاء ليطبق وجاء لينفذ، ما جاء ليكون على الرفوف، ولا أن تكون هناك الدراسات العظيمة والكبيرة والكتب، لا، فقط. ما في الشك أن الدراسة والبحث هذه أمور لا بد منها وضرورية، ولكن هي للتنفيذ وللعمل، لأن ثمرة هذا العلم هو العمل. ثمرة العلم هو العمل، والعمل أننا نحن خريجي هذه الندوة بعد خروجنا منها نخرج ونحن قد تسلحنا بسلاح العلم، وكذلك تسلحنا بسلاح عظيم وهو دعوة الناس بالطريقة التي ينفذون بها وبالواقع نعيش. هذا أمر مهم، لا بد أن نعيش الواقع الذي نحن فيه، أن لا يكون هناك تصادم ما بين المثل التي عندنا وما بين الواقع الذي نعيش فيه. التحديات التي تعيشها الأمة الإسلامية تحديات كبيرة وعظيمة. التحديات التي تعيشها الأمة عظيمة وكبيرة، وتحتاج منا إلى مواجهة تختلف عن 20 سنة. الآن نحن المسلمين نواجه أمر عظيم جدا وتحديات عظيمة. نواجه تحدي القومية والتمزق. قالوا هذا كردي وهذا عربي وهذا بربري وهذا فارسي، وهذه القوميات والعنصريات التي مزقت الأمة الإسلامية، وهم الآن يبثونها. إذا كانت وجدت من أول، ولكن الآن أعداء الدين بثوها. وما كانت من كتابات الشيخ رحمة الله عليه أبي الحسن كانت كتاباته تركز على هذا الأمر. وأنا الذي عشت مع مجلة البعث وقرأتها من عام 87 هجري، يعني أكثر من 47 سنة. هذا التركيز كانت تركز على موضوع القومية والعنصرية وإثارة النعرات القومية التي تفرق المسلمين. فلا بد أن نحسب لهذا الأمر وأن نصده بكل قوة. الأمر الثاني إثارة الذي الآن يثيرونه التحديات، إثارة ما يسمونه ظلما وكذبا بالمثلية، وهي الشذوذ. هذا الأمر الآن يبث بقوة ويفرض علينا المسلمين، بل وجدناه في ألعاب الأطفال موجود. هذا الأمر أمر خطير، لأنه إذا سقطت الأخلاق سقط الإنسان. الإنسان خلق. إذا سقطت أخلاقه ابتعد عن الدين، إذا سقطت أخلاقه ابتعد عن المروة، ابتعد عن الحشمة، ابتعد. الأمر الثالث، أنا لا أريد أن أطيل،
الأمر إثارة الآن ما يسمونه بالنسوية، وهذه أخطر ما يكون. أن المرأة عندنا المسلمين كالرجل، ومكلفة مثل الرجل، وتحترم، ولها حق في الميراث، وحق في النفقة، وحق في الإكرام. ولكن هؤلاء لا يريدون هذا الأمر ولا يتحدثون عنه، يتحدثون عن إخراجها من البيت وكشفها. ليس قضية كشف الوجه فقط، لا، العري. النسوية معناها أن المرأة هي الرجل، وليس هناك شيء اسمه زواج، لأن المرأة مستقلة وتعمل ما تريد وليست في حاجة إلى زواج. وهذا من الأشياء المنتشرة الآن في المسلمين، وهذه تحديات الآن تواجهنا، لا بد أن نقف أمامها وندركها، ندرك خطورة إثارة النعرات القومية والعصبية التي تفرق بين المسلمين، وندرك كذلك الدعوة الخطيرة التي تقوم في الشرق وفي الغرب لإثارة ما يسمونه بالمثلية، وهذا خطأ تسميتها، وإنما هي الشذوذ والبعد عن الله سبحانه وتعالى، وما يسمونه بالنسوية. الأمر الأخير وهو وصف تطبيق الشريعة بأوصاف خاطئة وليست منها. فيقال مثلا الإسلام السياسي، ليس هناك شيء اسمه إسلام سياسي، الإسلام هو الإسلام. فمن يدعو إلى تحكيم تطبيق الشريعة حتى في حياته يقال أنه هذا يدعو إلى الإسلام السياسي. هذه تحديات 4 رأيتها الآن في 20 سنة هذه قد برزت، وهي التي تعمل فينا الآن، وهي التي تفرقنا. أقول لإخواني وزملائي لا بد أن ندرك هذا الأمر. أنا سعيد جدا أن أتحدث بينكم. لقد كانت فرحتي حينما الإخوة في ندوة العلماء أخبروني بمثل هذا النادي الذي هو أقول بمثابة محضن من محاضن التربية، محضن من محاضن التربية وجود هذا النادي. والشيخ سعيد جزاه الله كل الخير أخبرني بأن هذا النادي منذ نشأة الندوة وهو قائم لله الحمد على الإخراج وهؤلاء الشباب الذين نجد نفعهم في أنحاء الهند، بل أقول ليس في الهند فقط. أنا تجولت في كثير من البلاد ورأيت لله الحمد كثير من خريجي الندوة قد رضي الله بهم. بل أقول شيء وهذه ليس بسر، خريجي الندوة يتميزون بهذا الأمر، يتميزون بالأخلاق، يتميزون بالوسطية، يتميزون بالعفاف، يتميزون بالفهم السليم، يتميزون بالعقيدة الصحيحة، بعيدا عن التطرف، بعيدا عن الغلو، بعيدا عن العصبية، بعيدا عن انتقاد جرح الآخرين، احترام الأئمة، احترام الأئمة، احترام العلماء. لا أجد عندهم تعصبا لمذهب من المذاهب. إذا كنا نقول أن لا بد، وهذا الذي أراه أنا، أن نحن أهل السنة والجماعة لا بد أن نلتزم بمذهب المذاهب التي يجب أن نحترمها ونسير عليها. ولكن هذا لا يعني التعصب، لا، ولا يعني نقد الآخرين، بل نحن نعترف بأئمتنا الكبار كلهم، نعترف بالإمام نعتز بالإمام أبي حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد، بل جميعهم، الأوزاعي وسفيان الثوري وسفيان بن عيينة والليث وغيرهم من أئمتنا. ولأن نرى أن العلم الذي قدموه هو ميراث أخذوه من سلفهم الصالح وهم الصحابة، والصحابة أخذوها من النبوة. فنعتقد أن ما جاءنا من هؤلاء الأئمة 4 هو واحد،
ولهذا أنا قلت وأكرر وكررت في أكثر من مكان: لا توجد، يقولون أن الأئمة الأربعة مدارس أربعة، لا، هي مدرسة واحدة اسمها الكتاب والسنة، ولكن لها 4 أبواب: باب أبي حنيفة، وباب مالك، وباب الشافعي، وباب أحمد، ولكن ما في الداخل واحد. الذي جاء الإمام أبي حنيفة، والذي جاء الإمام مالك، والذي جاء الإمام الشافعي، والذي جاء الإمام أحمد، والذي جاء سفيان، والذي جاء الصحابة هو الذي جاءنا. لكن المسألة الباب يختلف، هناك باب واسع وهناك ظروف معينة نستفيد. ولهذا من فضل الله علينا أن نحن الآن ورثنا هذا التراث، نقرأ كلام الإمام أبي حنيفة، ونقرأ كلام الإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد، ونأخذ منها ونستفيد منهم. ولكن تبقى لنا أسس لا بد حينما نبدأ بالدراسة أن هناك مذهب معين نتبعه. سأقول هذا الكلام ليفهم. عند الدراسة لا بد أن يكون عندك مذهب معين تدرسه، خشية، لأنه عند الأساس لازم أن يكون عندك شيء معين. ولكن تحترم الأئمة الآخرين، تحترم العلماء، وإذا حصل لك رأي لا تخطئه ولا تجرحه، ويجب أن تدعو له، لأنه أفضى إلى الله سبحانه وتعالى وعمل ما عمل، ولهم فضل علينا. جميع الأئمة لهم فضل علينا. والاختلاف في المسائل العلمية لا يقتضي النزاع والشقاق. الخلاف لا يقتضي أن يسمع مني وأسمع منه، لكن لا يقتضي النزاع والشقاق، فضلا أن يقتضي الجرح والكلام في الأئمة أو الكلام في العلماء. علماؤنا الآن من العلماء المعاصرين لهم فضل علينا، لا بد أن نحترمهم ونشيع هذه الفكرة. أنا أكرر شكري للإخوة، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ السيد بلال ابن محمد الحسني الندوي، الذي فرحت الحقيقة بلقائه البارحة وسررت. وكان اللقاء في الغرفة التي التقيت فيها بالشيخ أبي الحسن قبل 40 سنة، ففرحت لأنني وجدت شخصية الإمام أبي الحسن أمامي، فهذا ولله الحمد سرني كثيرا. كذلك فرحت حينما رأيت هذه الكوكبة من المشايخ الذين لهم فضل علينا ولا ننسى فضلهم، فبارك الله فيكم جميعا ووفقكم لما فيه الخير. أنتم أخواننا وأبناؤنا وزملاؤنا، أنتم زملاء، نحن وإياكم زملاء واحد، نسير في عمل واحد ولنا هدف واحد. بارك الله فيكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.